طبعا بصوا شايفين الفرخ ده ياكل ويشرب ويخس. بصوا مش واحد بس، بصوا وفي واحد كمان اهو شايفينه واقف كده اهو برضه نفس الحكايه. انا بعتقد ان هو اللون دوت كمان يعني اكتر حاجه. بصوا اه، بصوا ادي واحد اهو، واحد اهو، وواحد اهو. مش عارفه اللون ده فيه عنده مشكله، انا ما بحبش اصلا اللون ده. مش عارفه فيهم ايه. وبصوا واحد كمان اهو كاشش برضو اسود، يعني واحد صغير اللون شويه اسود. فواحد اهو كمان يعني مش عارفه فيه ايه. اليومين دول عندي اول مره يحصل لي كده، يعني بقالي كام سنه بنربي وبقالي فتره طويله بربي، عمره ما عدى عليا كده. ما اعرفش، ومفيش اختلاف في التربيه اللي انا كنت بربيها. بصوا النهارده حطيت لهم بصل بفلفل بكزبره، وحطيت لهم كمان خل، وحطيت لهم في الميه امبوليم. ما ومش عارفه حبيتهم، وكل يوم بحط لهم علاج. مش عارفه ايه اللي حصل لهم، الله المستعان.